بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا اكل اسمه شيش طاووق. عندنا هون كيلو سفاين، عندنا هون توم شي حوالي الخمس ست حصص سبع حصص، طبعا هاي حسب الذوق. عندنا هون معلقة بهار ابيض ومعلقة ملح، وعندنا معلقتين دبس فليفلي، وحبيت احط معاها فليفلي بابريكا. جربوها انتو وطحنوها على المولينكس، واللي ما عنده مولينكس فيني يدقهم هدول على ايده التومات ويخلطها وبصير تمام. طبعا بدها زيت هي اكيد يعني. طبعا احنا عم نقطع هلا الشيش طاووق. التومات بالخلاط. حطوا فليفلة خضراء، فليفلة بابريكا، حطوها خضراء وشوفوا تطلع نكهة ان شاء الله غير شكل. نحط شوية زيت. دائما الطاووق شيش طاووق على الفحم بده ما تكتروا له زيت، اما اذا بالفرن او شيء بده شوية زيت زيادة. هلا نحط التبلة. طبعا يفضل انه التبلة تنترك ساعتين ثلاثة اقل شيء مشان تغب. في عالم بحطوا لهم برشة ليمون كمان بتطلع طيبة. هلا صاروا جاهزات، وهلا بدنا نشويهم على الفحم ان شاء الله، بس رح ننطر شي حوالي ساعتين ليربوا شوي. رح صور شيش طاووق هلا. طبعا شيش طاووق بنشك بالطول هيك الحبة، ها مثلا ما واحد بجيب شكة هيك بشكة هيك للحبة بتطلع هيك، بيعملها بتطلع احسن. لانه اذا بشكها هيك نصها بينزل على النار، بتصير بتقولوا انه هيك بساع اكثر، بالعكس هيك بيستوي اكثر واسرع للشوي بالطول. شايفين؟ نحن عم نشوي شيش طاووق هلا، ليكو على النار. هلا صار شيش طاووق جاهز، شايفين؟ إذا عجبكم الفيديو دعمونا ب like وشاركوا بقناتنا. أهلا وسهلا.